السلام عليكم، عاملين ايه؟ النهاردة ان شاء الله فيديو جديد لمنطقة ريفية موجودة جنوب روسيا، موجودة على ساحل بحر قزوين، وبتتقسم المنطقة دي لمنطقتين، هما المنطقة القديمة وكمان وسط المدينة، وهي منطقة موجودة في أذربيجان تقريبا على حسب الخريطة يعني أو بجوارها، اسمها إيزبرباش. هنشوف الحياة الريفية هناك بمستوياتها المختلفة، وهنشوف طبيعة المكان وجماله، وكمان العادات والتقاليد لأهل القرية هناك بتفاصيل كتير جدا. ان شاء الله هيكون فيديو ممتع. وكمان القرية دي او جنوب روسيا عامة في المنطقة دي تحديدا موجود نسبة كبيرة من المسلمين. خلونا نتعرف عليهم ونتعرف على عاداتهم وتقاليدهم والبلد والطبيعة الجميلة اللي هم عايشين فيها. خلونا نشوف طبقة من الطبقات الاجتماعية اللي موجودة هناك، واللي هي عندها زي مطحنة او كمان مكان بيقوموا بتحميص وطحن في الحبوب المختلفة. كمان بيقوموا بالزراعة سواء في الحقول او كمان بجوار البيوت بتاعتهم. زي ما قلت لكم هم زي اي بلد في الدنيا فيها طبقات اجتماعية، هنلاحظ اختلاف في المستويات المعيشية سواء في البيوت او في اللبس او في حاجات كتير. معظم الناس هناك زي السيدة دي هتلاقيهم بيزرعوا جنب البيوت بتاعتهم. لاحظت وجود الأداة اللي بيستخدموها لعمل الشاي دي اللي شايفينها، اللي فيها مية سخنة، ان هي فيها شبه كبير من السماور الموجود في كردستان وموجود في الريف الإيراني كمان. هناك الناس برضو بتروح كده وسط الطبيعة وتاخد معاها الأكل بتاعها، وتبتدي ان هي تعمل كده رحلات يعني لطيفة. دي الزراعة اللي جنب البيوت اللي قلت لكم عليها. هنشوف بقى الاحتفال بتاعهم بالعرس. زي ما انتم شايفين كده بيمسكوا اطباق فيها الحلوى بتاعت العروسة يعني، وبيقوموا بالرقص كده الشعبي عندهم. تعالوا نشوف بقى شكل المكان والطبيعة هناك، وكمان اللبس التراثي. يعني السيدة دي لابساه ده اللبس التراثي بتاعهم، وكمان جنبها الإبريق اللي منتشر هناك برضو كنوع من أنواع الأشياء التراثية الفلكلورية اللي موجودة هناك. شوفوا كمان طرق الطهي بتاعتهم والأدوات اللي بيستخدموها والأكلات اللي هي من الأكلات الشعبية هناك. بيسوي اللحوم على الفحم، حط اللحوم وحط عليها البصل والجزر والخضروات يعني عامة، وبيحطوا عليها التوابل الخاصة بيهم، وبيبتدوا ان هم يكمروها كده ويحطوا عليها رز. فدي من الاكلات الشعبية عندهم هناك. تعالوا كمان نشوف صناعة الخبز. الست دي بتقوم بصناعة الخبز او بعمل الخبز الشعبي هناك برضو او المنتشر هناك. وزي ما انتم شايفين كده بتبتدي ان هي تديله زي فتحات كده. ده اشهر خبز موجود هناك
وبيعملوه برضو على الفرن كده، وعندهم اكتر من نوع من الافران. وطبعا علشان المنطقة دي قريبة من مناطق شبيهة ليها في العادات والتقاليد نوعا ما، زي ايران او تركيا، او الحتت اللي موجود فيها نفس تقريبا الثقافة، فهنلاقي موجود برضو عندهم التنور اللي انتم شايفينه ده. نوع اخر برضو من الافران اللي بيتعمل فيها نفس نوعية الخبز المشهور هناك. شكله الحقيقة رائع لما اتخبز وطلع من الفرن اللي هو استخدمت فيه الحطب زي ما انتم شايفين كده. في بيستخدموا أداة خشب علشان يعملوا الثقوب اللي في العيش أو في الخبز، وفي كمان بيستخدموا زي ما انتم شايفين كده الريش علشان يعملوا نفس الثقوب دي. المنطقة هناك يعني مساحتها كبيرة، المناخ هناك شبه استوائي تقريبا، وفي مناطق جبلية كتير هناك بتكون طبعا اكتر برودة وفيها امطار، غير المناطق اللي هي مش جبلية او اللي هي بتبقى اقل في الارتفاع. زي ما انتم شايفين كده البيوت موجودة على سفوح الجبال، وكمان موجود هناك مساجد زي اللي انتم شايفينه ده، وفي مسجد كمان آخر هنشوفه في منطقة تانية. فهي فيها نسبة كبيرة جدا من المسلمين. زي ما انتم شايفين كده ده مسجد وسط البيوت، مسجد تاني، وده عرض لللبس الشعبي أو التراثي اللي موجود عندهم، والإبريق واللبس بتاع الولاد والبنات كمان. زي ما قلت لكم قبل كده موجود انواع اكتر من نوع لاحظته من السماور اللي هو بيتغلي في المية، فده نوع من الانواع دي حسيت ان هو مختلف شوية عن اللي انا شفته قبل كده، لان بيتحط فيه زي ما انتم شايفين كده في حاجة كده شبه المدخنة بيتحط حطب، فده كان بالنسبة لي مختلف عن الشكل التقليدي اللي انا شفته قبل كده. كمان لاحظت وجود شكل تاني برضو في المدخنة، ولكن في 2 براد ليغلي المية زي ما انتم شايفين كده، مش واحد بس، فواضح ان هو اكتر من نوع موجود منه، مش بس النوع التقليدي اللي احنا شفناه قبل كده في فيديوهات فاتت، لا في اكتر من نوع. شايفين كمان الطبيعة الجميلة اللي موجودة هناك. الاكل كمان الشعبي عندهم هم اكتر حاجة منتشرة هناك اللحوم، لان عندهم هناك راعي، فهتلاقوا اكتر الاكلات بتاعتهم موجود فيها لحوم زي ما انتم شايفين كده، برضو بتتعمل على الحطب وبيتحط معاها اكتر من حاجة زي الخبز، وكمان بتحط ساعات خضار وصلصة. اللي انتوا شايفينها دي انا حاسة ان هي اشبه شوية بالفتة، مش عارفة، ولكن دي من الاكلات المشهورة هناك عندهم اللي بيستخدموا فيها اللحوم، لان زي ما قلت لكم اللحوم هناك يعني يعتبر الطعام الاساسي عندهم. زي ما قلت لكم هم مستويات اجتماعية، فهنشوف دلوقتي اكتر من مستوى.
يعني هنشوف البنت دي من مستوى اجتماعي اعلى نوعا ما من اللي احنا شفناهم قبل كده. بيفضل برضو منتشر ما بينهم او مشترك ما بينهم الاكلات اللي هي معروفة هناك، سواء المستوى الاجتماعي عالي او اقل، فهتلاقي برضو المعجنات واللحوم شيء اساسي في كل المستويات هناك. برضو دي احدى الاسر اللي موجودة هناك في القرية. هتلاقيهم برضو يعني باين عليهم ان هم مستوى اجتماعي اخر. هنشوف هنا الجدة وهي بتحضر برضو بعض الطعام بمساعدة حفيدتها. معجنات برضو هم هناك زي ما قلت لكم، لحوم ومعجنات في المرتبة الاولى بالنسبة للأطعمة هناك. ده نوع من المعجنات اللي اعتقد ان هي بتشبه كتير جدا الرافيولي الايطالي. كمان زي ما قلت لكم المرأة هناك بتشتغل جوه البيت وبره البيت. زي ما انتم شايفين كده هتلاقي برضو مجموعة من النساء بمستوى اجتماعي اخر برضو بيشتغلوا هناك بايديهم، وبيجمعوا الحطب وبيعملوا حاجات كتير جدا ممكن تكون صعبة على غيرهم. كمان هناك هتلاقي البيوت زي ما انتم شايفين ده مستوى اجتماعي اقل من المستوى اللي احنا شفناه من شوية، ولكن بيشترك عندهم الطبيعة الجميلة، وبيشترك عندهم برضو مع بعض في الأكلات المشتركة. التراث عامة عندهم يعني أشبه ببعضه كتير، لكن المستوى الاجتماعي هو اللي بيفرق. تعالوا ناخد فكرة برضو عن الشتاء هناك. فزي ما انتم شايفين كده الموضوع شكله رائع جدا ما شاء الله، شكله يعني سبحان الله، ولكن اكيد البرد قارس جدا والطقس يعني صعب جدا. اتمنى ان الفيديو يكون عجبكم، واشوفكم باذن الله قريب جدا في فيديو جديد. استنوني، استودعكم الله، والسلام عليكم.